الله معكم أحبائي. هجوم روسي واسع على كييف، وأوكرانيا تعلن رصد 28 صاروخا من دون إسقاط أي واحد منها، بينما ترفع تقديرات الرصد الأولية العدد المحتمل إلى نحو 39 صاروخا قد أطلقت من روسيا. صواريخ اسكندر البالستية وزيركون فرد صوتية اخترقت الدفاعات الأوكرانية بالتزامن مع هجوم بأكثر من 100 طائرة مسيرة. لكن السؤال الأهم ليس عدد الصواريخ فقط. لماذا لم تتمكن أوكرانيا من اعتراض صاروخ واحد؟ هل نفذت صواريخ باتريوت القادرة على مواجهة الصواريخ البالستية، أم أن روسيا نجحت في إغراق الدفاعات الجوية وفتح ثغرة فوق العاصمة كييف؟ وفي تطور موازن، تقول روسيا إن مسيرات من طراز جيران 4 ضربت 3 سفن شحن في البحر الأسود، تقول أنها تنقل معدات عسكرية إلى أوكرانيا. فهل نشهد حملة روسية متزامنة لقطع خطوط الإمداد الأوكرانية برا وبحرا؟ في هذا الفيديو سنتحدث حول هذه الهجمات، حول الأرقام، الأهداف، وأهمية المواقع المستهدفة، فتأكدوا من مشاهدته حتى النهاية. لنبدأ من الأرقام. ماذا أطلقت روسيا؟ وفق الأوكران والتقارير الأولية، رصدت أوكرانيا خلال الهجوم 28 صاروخا. توزعت هذه الصواريخ على 24 صاروخ باليستي من طراز اسكندر ام، وأربعة صواريخ أطلقت باستخدام منظومة اس 400 في مهمة أرض إضافة إلى 4 صواريخ زيركون. وبالتزامن مع الصواريخ، أطلقت روسيا نحو 115 طائرة مسيرة من أنواع مختلفة. أعلنت أوكرانيا اعتراض 98 مسيرة. وهنا تظهر مفارقة مهمة. أوكرانيا تتحدث عن نجاح في اعتراض معظم الطائرات المسيرة، لكنها لم تعلن إسقاط أي صاروخ. أما تقديرات الرصد الأولية غير الرسمية فتحدثت عن عدد أعلى قد يصل نحو 39 صاروخا. بحسب هذه التقديرات، كان هناك إطلاق 28 صاروخا من طراز اسكندر أو اس 400، و9 صواريخ زيركون، وصاروخان من طراز كائن 23 الكوري الشمالي الذي بتنا نشهد عمليات إطلاق له. كما تحدثت هذه التقديرات عن عمليات إطلاق متعددة مناطق مختلفة في روسيا باتجاه أوكرانيا. فيما يتعلق لماذا لم يسقط أي صاروخ، فلفهم ما حدث يجب أولا التمييز بين الطائرات المسيرة والصواريخ البالستية. الطائرات المسيرة أبطأ تعقبها واعتراضها باستخدام المقاتلات والصواريخ قصيرة المدى وفرق الدفاع الجوي المتحركة، وفي بعض الحالات المدافع الرشاشة. أما صاروخ اسكندر فهو صاروخ باليستي، يعني يتحرك بسرعة عالية ويتبع مسارا شديد الانحدار، مع إمكانية تنفيذ مناورات تجعل عملية اعتراضه أكثر تعقيدا. وصاروخ زيركون بحسب المواصفات الروسية صاروخ فرد صوتي قادر على التحليق بسرعات عالية جدا، ما يقلل الوقت المتاح لاكتشافه واتخاذ قرار الاعتراض. ولهذا لا تستطيع جميع منظومات الدفاع الجوي الأوكرانية التعامل مع هذه الضربات. منظومات مثل ناسامز وأيرستي فعالة ضد الطائرات وصواريخ كروز وبعض المسيرات، لكنها لا توفر القدرة نفسها التي تقدمها منظومة باتريوت عند مواجهة الصواريخ البالستية. وهنا نصل إلى المشكلة الرئيسية. صواريخ باتريوت اعتراضية، وخصوصا صواريخ باك 3، متوافرة لدى أوكرانيا بأعداد محدودة، كما أن سعرها مرتفع وإنتاجها يحتاج لوقت، بينما روسيا تستطيع إطلاق موجات متتالية من الصواريخ والمسيرات لإجبار أوكرانيا على استهلاك مخزونها. لكن هل يعني هذا عدم اعتراض أي صاروخ أن مخزون باتريوت أصبح صفرا؟ لا يمكن تأكيد ذلك حتى الآن، وهذا الأمر هو ما يثير ضجة حاليا بعد الذي حصل مساء أمس. أوكرانيا تعاني بالتأكيد من نقص حاد في صواريخ الاعتراض، وزيلينسكي يطالب منذ فترة بإرسال المزيد منها، لكن لا يوجد إعلان رسمي يثبت أن جميع صواريخ باتريوت الأوكرانية نفذت بالكامل. ما حدث قد يرتبط بأحد 3 تفسيرات. الأول أن البطاريات الموجودة حول كييف لم تكن تمتلك العدد الكافي من صواريخ الاعتراض لمواجهة الهجوم. التفسير الثاني هو أن أوكرانيا احتفظت بما بقي لديها لحماية أهداف شديدة الأهمية،
ولم تستخدم الصواريخ ضد جميع الضربات التي ظهرت على الرادارات. أما التفسير الثالث فهو أن روسيا استخدمت عددا كبيرا من المسيرات والصواريخ ومن عدة اتجاهات لإرباك الدفاعات وتقليل الوقت المتاح للتعامل معها. والأرجح أن النتيجة جاءت بسبب مزيج من هذه العوامل وليس بسبب عامل واحد. وبالتالي أحبائي، ما الذي استهدفته روسيا؟ تركز الهجوم بصورة أساسية على مدينة كييف ومقاطعة كييف، خصوصا المستودعات والمراكز اللوجستية والمناطق الصناعية كما تجدونها في المنطقة هنا. تعرضت عدة مجمعات لوجستية ومستودعات في منطقة بروفاري للهجوم، كما تشاهدون عدة مستودعات جرى استهدافها، إضافة إلى موقع غير محدد بصورة كاملة بالقرب من تيتييف، إضافة إلى منشآت تخزين وتوزيع في جنوب في المنطقة الصناعية الموجودة هنا. روسيا تقول إن هذه المنشآت كانت تستخدم لتخزين معدات أو إمدادات مرتبطة بالقوات الأوكرانية. في المقابل تقول أوكرانيا عددا من المواقع المتضررة بأنها منشآت تجارية ومدنية وتشير إلى وقوع أضرار. وحتى الآن لا توجد مقاولة. علينا انتظار مزيد من التفاصيل حول هذه الضربات لمعرفة ما الذي كان موجودا حقا. وبالتالي أحبائي، لماذا تستهدف روسيا هذه المستودعات؟ فالجيوش لا تعتمد فقط على القوات الموجودة في الخنادق والجبهات الأمامية. وراء كل وحدة عسكرية شبكة واسعة من المستودعات ووسائل النقل وقطع الغيار والذخائر والوقود وأجهزة الاتصال والطبية. وكلما طال أمد الحرب أصبحت هذه الشبكة أهم من بعض المواقع الموجودة عند الخطوط الأمامية. روسيا تحاول استهداف المراكز اللوجستية، تعطيل عملية نقل المعدات من غرب ووسط أوكرانيا باتجاه الجبهات الشرقية والجنوبية، والضغط على مراكز توزيع كبيرة لا يؤدي فقط إلى فقدان ما بداخلها، بل قد يعطل المركبات، خطوط الفرز والعمالة والطرق المرتبطة به. كما يجبر أوكرانيا على تقسيم المخزونات الكبيرة إلى مستودعات أصغر وأكثر عددا. هذا أحبائي يقلل حجم الخسارة المحتملة في كل ضربة، لكنه يجعل العمليات أكثر تعقيدا. وبالتالي ما الذي تريده روسيا تحقيقه؟ يمكن تقسيم الهدف الروسي من هذه الضربات إلى ثلاثة مستويات. الأول استنزاف الدفاع الجوي الأوكراني. الثاني ضرب المراكز اللوجستية والصناعية خلف الجبهات بهدف إبطاء وصول المعدات والذخائر إلى القوات الأوكرانية. والهدف الثالث هو الضغط السياسي. وفيما يتعلق بما حصل بالبحر الأسود، فبالتزامن مع هذا الهجوم كان الروس قد أعلنوا استهداف 3 سفن شحن إضافية في الجزء الغربي من البحر الأسود. وقالت موسكو أن السفن كانت تنقل معدات مخصصة للجيش الأوكراني. أحبائي، كما تلاحظون الضربات لا تهدأ، وبالتالي استخدام الصواريخ أيضا لا يهدأ. ولكن كانت النقطة الرئيسية من هجمات الأمس هي أن أوكرانيا لم تطلق أي طلقة صواريخ باتريوت، وبالتالي هذا ما أثار استغراب الجميع. لذلك لنراقب ونتابع ولنرى ما حقيقة الأمور لاحقا قد تظهر. تأكدوا من الانضمام للقناة ومشاركة الفيديوهات. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو